اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. تخيل كده لو فتحت الباب بتاع السواق ده كده، او الباب اللي ورا السواق ده كده مثلا، حضرتك انت فتحته كده وقفلته كده وطلعت بيتك في امان الله، نزلت لقيتك عربيتك كلها ولعه ومتصفيه، تعمل ايه؟ اهو القصه كلها بدات معانا من هنا. منين بقى؟ افتح كده الباب يا باشا. القصه بالصلاه على النبي بدات من هنا، الطرفين دول كده لمسوا في بعض اهو من هنا من جوه اهو، تمام اهو، واضح كده لحد ما سيحوا السلك اللي في الفيشه العموميه دي كده في الدواسه. احنا فاكين الصالون كله بالمناسبه يعني اهو. بص بقى السلكه دي قضت الى ايه، ده كده جنب لوحده، دي كده ضفيره لوحديها اهي اهي ماشيه كده حضرتك اهي اهو، ده كده جنب لوحده تمام. كل ده سايح اهو، بص كده سايح اهو تمام كده. ده خلصنا من الجنب ده. الجنب ده بيبقى متقفل بالفبره دي كده اهو، وده الجنب التاني بص كده اهو، يعني ده كده حته وده الحته التانيه، بص كده حضرتك شايف اهو اهو، بص كله طبعا سايح في بعض اهو اهو، طالع طبعا على العلبه والفيشتين اللي هم العموميين اللي هنا دول. نيجي بقى لحد هنا كده واستكفينا، لا ده لسه، دي احنا كشفنا عليها ما لقيناش فيها اي حاجه اهي تمام. بص بقى كشفنا على الكبيره، اللوكه الكبيره دي اهي، اسلاك اهي سايحه كلها من هنا اهي، كل ده كده سايح لحد علبه الفوزات اهو، لحد علبه الفوزات. ودي بقى سايحه كلها كده من هنا كده، كل ده كده اهو اهو لحد هنا اهو، كله في بعضه اهو. فطبعا ان انا بقى اشتغل ان انا اقص السلكه من هنا واجيب سلكه واحطها، طب اللي ساح جنب منها بتاع ايه وساح ليه؟ السبب عرفنا السبب من ايه اهو، السبب بالباب الشمال اللي ورا السواق ده، هو ده السبب. التليفون وقع، هو ده السبب. اذكر الله وصلى على النبي. اوبل فيكتورا 99 كده بالصلاه على النبي. العربيه اهي بعد ما خلصنا الضفاير اهو، نصلي على النبي يكسب اهو، كل حاجه رجعت كما كانت اهو بالصلاه على النبي. مفيش حاجه طبعا اتلغت ولا حاجه ما اشتغلتش ولا الكلام ده كله اهو، والانتظار اشتغل والامبيرات اشتغلت وكل حاجه اشتغلت. اذكر الله واحد الله.